اول حاجة اعرف روحك شنو تحب، خاطر ريت المصاعب بالحق برشا مصاعب au niveau des produits، في كل شيء، معناها les niveaux الكل فيهم برشا des blocages وبرشا مصاعب. كي ما جيتش عندي un moteur de passion من الداخل اللي قاعد يدز فيا، واللي انت سالتني قلت لي منين جايبه هال énergie هذه الكل قاعدة تحكي بها، راني نضعف، راني نرخر، راني نوخر بتويلي والكل. اعرف روحك شنو تحب، واعرف حلمتك، واعرف انت شنو تحب، مش بوك شنو يحب، مش خوك شنو يحب، مش ولد جارتكم شنو يحب يطلع، انت شنو تحب. اقعد مع روحك، ركز شنو تحب. ثاني حاجة الصبر. فماش حاجة راهو تجي توا توا، فماش. الصبر هو اهم حاجه، لازمك حتى كي تزرع انت نبته تعطيها وقت، معناها مش tout de suite. وثالث حاجة ما تقارن روحك بحتى حد، قارن روحك كان بروحك، ركز كان على روحك. Déjà حتى توا في التنمية البشرية والكل، معناها انت راهو اللي تركز عليه تاخذه. تركز راهو هذاك ما عندناش وفما مشاكل والدنيا ما فيهاش، تلقى كان هذاك. تقول لي تركز على الحاجات الباهيين، ترى مش باش نقول لك راك باش تقوم من النوم انت ما عندك حتى حاجة وتقول هيا نركز على الحاجات الباهيين، ما عندكش انت الحاجات الباهيين مش تركز عليها. اقرا سيره ذاتية نتاع عباد نجحت، شوف، inspire-toi من العباد، امشي اكتشف روحك. معناها ينجح في حياتك. Voilà، معناها ما تقارن روحك بحتى حد واكتشف روحك و voilà، و persévérance surtout et la discipline. La discipline حاجة ياسر مهمة زاده خاطر J'imagine. Voilà.